السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نحاول ندير معكم طريقة، ولا نشرح لكم طريقة فتح حساب الويس هاد World Education Service. هي من بين المؤسسات اللي زورغانيزم اللي عطاتهم وزارة الهجرة انهم يديروا ليكيفالونس ديال لي ديبلوم بالنسبه للناس اللي غادي يديروا بروسيدور ديميغراسيون كندا، وبالذات سيرتو لونطري اكسبريس. وهذه المرحله من اهم مراحل في مسطرات ديال لونطري اكسبريس. علاش؟ لان بالنسبه لي انا اصعب مرحله. علاش؟ لانه كتبغي الوقت وكتبغي الفلوس وكتبغي واحد الجهد كبير. اولا لانه خاصك دير ترجمه ديال الدبلوم اللي عندك بالعربيه. ثانيا خاصك تجيب لي غولفي نوت من جميع المؤسسات اللي قريتي فيهم، سواء الباك سواء لا ليسونس سواء الماستر. تعرف الاداره ديالنا تبارك الله تقال ومراض وكيمرضوا الناس. والسبب الثالث هو ان المعادله الشواهد فالابل 5 سنين، صافي انك تقدر ديرها وتحطها تبقى فالابل 5 سنين. في حين سبقتي الامتحان اللغه هو الاول تقدر تمشي لك امتحان اللغه، لانه لا فاليديتي ديالو غير عامين. اذا معادله الشواهد هي اول مرحله واهم مرحله في رحله لونطري اكسبريس. لذلك بزاف الناس، والسبب الاخر والاخير اللي درت هذا الفيديو هو ان بزاف الناس كيلقاو صعوبه في فتح حساب. علاش؟ لانه اولا هاد البورتاي ديال الواس باللغه الانجليزيه، واخا تيبان لكم انايا هنا بالفرنسي. هو الا ما درتيش بارامتراج ديال تراديكسيون دو سيت غيطلع لك بلونجلي. لذلك فان هاد المرحله سهله. غادي تمشي لهنايا ديال البارامتر ديال جوجل. هنايا كدير ترانسليت ديال الباج. ما عرفتش فين هي دابا، حتى انا داير البيسي ديالي بلونجلي. وهذه نصيحه للناس اللي كيبريبارو ليميغراسيون كيقراو لونجلي، انهم يحاولوا ما امكن كاع لي زوتي اللي عندهم بورطابل ولا البيسي ولا هذا يدوزو البارامتراج بلونجلي باش يولفوا هذا اللغه، باش ما يجيهمش صعيب من بعد. قلنا هنا كنمشيو للبارامتراج. كاين واحد البارامتر في البارامتراج افونسي ادفانسد ديال اللغه لينغويج، هو هذا. كتدخل ليه كتاكتيفي هاد لوبسيون ترانسليت باج. كتاكتيفي هاد لوبسيون كيولي اي سيت طلع لك كيدير ليه الترجمه. كيطلع لك هاد لينكون بحال هكا كيترجم لك. دابا هاد السيت هذا راه مترجم. الا رجعنا للسيت الاوريجينال شو اوريجينال كيطلع بحال هكا. دابا نورمالمون الناس اللي كيبغيو يفتحوا كونط في وايس كيطلع لهم السيت بحال هكا. والناس اللي ما عندوش مع لونجلي بزاف ما كيزعموش سيرتو انه فيه الخلاص. كتخلص واحد $227 تيقول انسان انا عندي خربق انا نخرج 207 وما غاديش يجيني ليكيفالونس ونضيع فلوسي، كيديكوراجو. اذا هذه اوبسيون انك تدخل البارامتراج دو لونغ في جوجل وتبدل اللغه اللي غادي تترجم بها اي سيت يطلع لك بلونجلي يطلع بالفرنسي. كيطلع لك هاد لينكون. سينو كديرها بلا سوري غوش كدير ترانسليت تو فرونسي. هاد يطلع لك هذا من بعد ما كدير ديك تاكتيفي ديك لوبسيون في جوجل كروم كيولي ديما يطلع لك هذا. الا ما ترجم لكش اوتوماتيكمون كتورك على هذه كترجم لك اوتوماتيكمون. فوالا ها هو السيت. دابا حنا نبدا كومونسي. كنبداو من هنا كومونسي. والسيت مالوغوزمون ما عندوش كاينه لونغلي وشينويه. ما كاينش بزاف ديال لي لونغ. هنا غادي نبداو كومونسي ابليكي مانتونون. هنا اول حاجه كنعزلو كندا. حنا هاد البروسيدور اللي باغيين نديرو هنا ندير كندا. كنغلقو على كندا وكيقول لك واش ليكيفالونس اللي دير ليكيفالونس ستاندار ديال لي زيتود. بغات دير زعما لي زيتود ديالك اون ايكيفالونس مع لي زيتود ديال كندا، ولا باغي ديرها بور ليميغراسيون
بروسيدور دو ميغراسيون بوغ الار سي سي، هي وزارة الهجرة، كنديرو بوغ ار سي سي. فوالا هنا كيعطينا لي زانفورماسيون ديالنا باش نكريو الكونط، ماشي، وكنجاوبو على هادو اللي فيهم نجمة حمراء، لو نو، هادي برينون، لا دات دو نيسونس، الايميل ديالنا، ونعاودو ايميل، وهنا المود باس. هنا بالنسبه للمود باس خاص يكون فيه كاركتير ماجيسكول و مينيسكول و شيفر و كاركتير سبيسيال تيغي بال8 ولا تيغي ب6 ولا بهذا، خاص يكون فيهم كاع هاد العيبات باش يقدر اكسبتي لك المود باس. كتعاود المود باس هنا كدير لو نون ديال السيكوريتي. نون سيكوريتي صافي دا شي كيسيون من هاد لي كيسيون كتجاوب عليه هنايا باش تيلا توضر لك المود باس. كيطلب منك هاد الكيسيون سيكوريتي كتجاوب عليه صحيح، كيعطيك انك تعاود المود باس ديالك. ونصيحه لكم الخوت والخواتات بالنسبه لهاد الشيء ديال الكرياسيون دو كونط، سوا ويس سوا في لونكي الناس اللي يديروا اونتاريو، سوا لونتري اكسبريس، اي كونط كرييتوه كتبوه في ورقه، ديروا كتاب كتبوه في ورقه المود باس و الكيسيون سيكوريتي، حتى هادشي يقدر يمشي ليك ولا يمشي لك مثلا المود باس ديال لونكي ولا ديال لونتري اكسبريس يمشي لك كلشي. لذلك فانه من الافضل انه ديروا ورقه تسجلوا فيها الكونط ديالكم، المود باس والكيسيون سيكوريتي، تبقى في ورقه حتى الا نسيتو عليها ترجعوا ليها ان شاء الله. ومن بعد كدير كريي كونط. انا بالنسبه ليا جي ديجا كريي كونط. ملي كتكريو الكونط راه كيرجع لكم واحد الايميل في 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 البواط ايميل اللي حليتو بها الكونط، كيجيكم ايميل دو كونفيرماسيون. وما كدير سو كونيكتي، هذا هو الميل ديالي هنايا. ثواني ندخل المود باس. لا عقلت عليه. فوالا هو دخل ليا الكونط ديالي. هذا كونط كريتو باش نوريكم، حتى انا ديجا في البروسيدور وجاني ليكيفالونس. فوالا وكنبداو هنايا نكونتينيو لابليكاسيون، كنبداو ندخلو لي زانفورماسيون اللي عندنا. كان هاد السميه ديال اللي دخلناها، كنديرو لادريس ديالنا بيي مروكو، لادريس بوستال اللي عندنا ولا لادريس ديالكم، اللي عنده لادريس بوستال يديرها واللي عنده لادريس ديال دوميسيل يديرها، لا فيل، كود بوستال، وكدير نيميرو التليفون ديالكم، تليفون اوتر كدير كندا، تليفون اوتر، لادريس الكترونيك الميل ديالك هو كتعاود ديك كيسيون سيكوريتي اللي كنا درنا نعاودها وكدير سويفون. فوالا هنا كيطلب منك انك تدخل، عند ديجا انا كتدخل لي زانفورماسيون اولا ديال الباك، كدير المدينه اللي قريتي فيها، ادوكاسيون سكوندير، كدير école secondaire du Maroc, laquelle d'entre s'applique. هذه c'est une référence d'école secondaire du Maroc. كدير لو نون ديال الليسي ديالك اللي قريتي فيها،
وكدير لو نون دو ديبلوم، هذا سميتو ديبلوم بكالوريا انسينيومون سكوندير، وكدير السميه اللي خديتي اللي مكتوبه في الباك، وكدير لانيك اللي خديتي الباك، وهنا كدير شحال من عام قريتي الباك مناش تالاش، كدير سوفغارد ياك، وكتجي كتدخل الدبلوم الثاني ديالك، كدير اجوتي، حيت انا عندي ديجا دخلهم، كدير اجوتي، كدير الدبلوم الاخر، كدير تاو الماروك، كدير هنا انسينيومون سوبيريور، هنا فوق الباك انسينيومون سوبيريور، كتدخل لونيفرسيتي اللي خديتي منها الباك ياك، كتدخل لو نون ديال الدبلوم، دبلوم ليسونس، كتدخل السميه اللي كاينه في الدبلوم، سميتك بطبيعه الحال، كدير الدومين كونطابيليتي، دروا، سيونس، ليتيراتور، كدير الدومين ولاني اللي خديتي فيها هاد لا ليسونس، ومناش تالاش، مناش من عام تالاش من عام ياك، كدير سوفغاردي تاهي. سوفغارد، وإلا عندك لا ليسونس كتزيد إلا عندك لا ليسونس باردون رجعو، إلا عندك لا ليسونس كدير اد انودر كريدنشال، تزيد دبلوم اخر، كتزيد دبلوم اخر تا هو كدير نفس العمليه، سميتك ندخلو ليه، كدير اش من بلاد خديتيها، موروكو طبيعة الحال، كدير موروكو، ماروك، كيدير لك هاي سكول، هاي ايديوكيشن، وكتدخل النيميرو ديال الليسي ولا ديال لونيفرسيتي باردون، ولا دير هنا ماستر، دير سميتك اللي كاينه في الدبلوم، وهنايا الماستر اش من دومين خديتيه واش من عام خديتيه، وهنا مناش تالاش اللي داك مناش تالاش قريتي هاد وكدير سوفغارد فوالا. من بعد ما كتدخل لي زانفورماسيون كاملين ديالك، كيعطيك الريزومي، فوالا ها لادريس ديالك، غادي يصيفطو هنايا كوبي لوزارة الهجرة، مادام ان هاد البروسيدور ديال وزارة الهجرة غادي يصيفطو كوبي لوزارة الهجرة، ميغراسيون ريفوجي، ليفريزيون الكترونيك اونيكمون، فوالا غادي يقول لك شنو غادي تخلص.